بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زفر فقلت له أعوذك بالله يا بتا من الزؤف فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليمان فغطني فآتيته بالكساء اليمان فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام هي قرتين وثمرة فؤاد فقال يا أمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت منا جدك تحت الكسام فأقبل الحسن نحو الكسام وقال السلام عليك يا جد يا رسول الله أتحزن لي أن أدخل معك تحت الكسام قال وعليك السلام يا ولد ويا صاحب حوزك دزنت لك فدخلوا معه تحت الكسام اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة فقلت عليك السلام يا ولد ويا قرتين وثمرة فؤاد فقال لي يا أمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكسام فدنا الحسين نحو الكسام وقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يا من اختاره الله أتحزن لي أن نكون معكما تحت الكسام فقال وعليك السلام يا ولد ويا شافي أمتي قد زنت لك فدخلا معهما تحت الكسام اللهم صل على محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أم رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكسام فأقبل علي نحو الكسام وقال السلام عليك يا رسول الله أتحزن لي أن أكون معكم تحت الكسام قال له عليك السلام يا أخي وسيدي وخليفتي وصاحب لوائك أذنت لك فدخل ولي تحت الكسام اللهم صل على محمد وآل محمد ثم أتيت نحو الكسام وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتحزن لي أن نكون معكم تحت الكسام
قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد زنت لك فدخلت تحت الكسام فلما اكتملنا جميعا تحت الكسام أخذ برسول الله بطرفي الكسام وأومأ بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيت وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم واصب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبته هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت نبوة ومعدن رسالتهم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا رب أتحزن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد زنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله الذي لا يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تحزنوا لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نام قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكسام من الفضل عند الله فقال النبي والذي بعثني بالحق نبي واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبنا إلا نزلت عليهم رحمة وحفظت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلا يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا بالله فدنا وفاز شيئتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض
وفيه جم من شيعتنا ومحبنا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله هما ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا بالله فضنا وسودنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم